رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. خوتي، راح نفهمكم برك ونجاوب على بعض الاسئلة تاع العمرة في الصيف. حاليا راني في مكة المكرمه، سخانه راهي normal. كي نقول لكم normal نكذب، نقول لكم سخانه، mais تقريبا صدقوني كيما الجزائر. من داك في الظهيرة تكون سخانه شوية زياده، بصح الحاجة المليحه l'humidité ناقصه. زيد انتم تاخذوا الاسباب خوتي، الا جبتوا ولادكم ولا جيبوا، bon هنا يتباعوا les parapluies. على كل حال جيبوا les parapluies clairs، لبسوا لهم les bobs. الماء زمزم الحمد لله في كل جهه. واش حبوني نزيد نقول لكم؟ سخانه ماهيش سبب باش ما تجيش في الصيف من الاخر، الا اللي عنده la tension ولا كبير في العمر 80 90 سنه، ممكن يكري اوتيل يكون قريب، ميسان المقام، زوار البيت. نهضروا على الطبقة المتوسطة شويه، واللي كافيه ربي يكري في الابراج bien sûr. زيد من الاسئلة اللي طرحتوها، كيفاه درت عمره حره؟ خوتي، انا ما درتش حره، درت عمره شبه حره. صح راح نطول لهنايا. شفت مع l'agence، كريت les billets، شريت les billets من قبل، عندي شهرين شهرين ونص شريت les billets. تفاهمت مع l'agence، خرج لي الفيزا. الفيزا حسبها لي 3 ملايين ونص، وخلص لي الاسكان في فندق روضة الشموخ اللي شتوه. سقام لي الاسكان 100 ريال الليله، وصدقوني غير تلاقيت مع واحد اخرين مصريين قالوا لي خلصنا 100، pourtant gérant مصريه، قالوا لي خلصنا 120 ريال للريله في روضة الشموخ. ومن بعد وعندك النقل تاني خالص 2 ملايين و300، بما اني يعني احنا مجموعة جبنا ال minivan. لازم تخلصوا خويا، ما تقوليش مليون 300 بزاف، على بالي بزاف، بصح الوكيل السعودي هذا واش السومه اللي دارها. المهم ماشي خسارة في سبيل الله. زيدوا فيما يخص الاطعام، الاطعام تاعي وجدت روحي وجبت معايا مصروف، الى خلاص لي الاطعام ولا يا خويا ناكل. سواء الاطعام المجال الجماعي 27 ريال، ولا نروح ل restaurant، ولا كل واحد ومقدور. على كل حال ربي يرزق كل مؤمن حجه وعمره. زيد كاين اللي يسالوني، استغفر الله، bon سعر الصرف. الصرف راهو هايل دوكا خاوتي، 100 الاورو راهم يعطوا فيها 430 ريال. حاليا رانا في شهر جويلي، راهم يمدوا 430 ريال في المية اورو. في الدولار الله اعلم، راهم يمدوا 370 ولا 375، ما نكذبش عليكم. زيد انا اللي يحب يجي عمره حره واش يدير؟ ما يديرش فيزا تاع العمره، يدير فيزا سياحيه، يروح لوساندي، يدخل l'application ولا يشوف l'agence، يدير له كيف يقولوا انجاز تاعو، ياخذ ال rendez-vous تاعو في ال VFS تاع لوساندي، يدير عمره سياحيه. عنده خرجه واحده 3 شهور، خرجه وحده، يماركي الكفاله تاعو، ولادو، الجماعة تاعو، ومن بعد تشوف ال dossier واش يخرجوا واش ما يخرجوش، ومرحبا به يجي يعتمر. عنده 3 شهور في يده ويشبع ان شاء الله عمره، بسم الله ما شاء الله. خوتي ها شوفوا، انا رانا قريب، راهي 5، ها راهي الدعوه. même تقدر تمشي par تمشي من هي لك جهة المصافي، من هي كاين طليله، وانا نمشي في سميشه عادي وماني داير والو فوق راسي. خوتي، باش تكون الامور واضحه، ربي يدير لكم التاويل. دائما وابدا نفكر صحاب ال dialyse يجوا فيزا عمره، يترجموا الاوراق تاعهم للانجليزيه ولا العربيه، ويجي غير يلحقوا لمكة او المدينه، يتوجهوا الاول مستشفى يسجلوا باش يعطوهم ال rendez-vous تاعهم تاع ال dialyse. مرحبا بهم في مكة المكرمه. خوتي، اللي يحب تخصيص الدعاء، راح ندير بالك فيديو ولا زوج spécialement الادعية بالاسماء تاع الناس واش حابين. ما دون ذلك راح ندعي لكم باذن الله ادعية عامية ان شاء الله في الحرم المكي. الله اعلم، مانيش عارف الا نروح المدينة ولا نروح المدينة ولا ما نروحش المدينه. اظن انه تقريبا كل الوقت راح نجوزو هنا في مكه. الله غالب، قلبي متعلق بمكة بزاف. كما ان شاء الله ربي يرزقكم عمره وعمره عاجله وليست اجله. اخص بالذكر، استغفر الله، من بين الاسئله، استغفر الله، اللي طرحوها لي، الفنادق اللي تكون قريبه ورخيصه. خوتي، mais ça n'existe pas قريب ورخيص. القراب كاع كاين الابراج، كاين الغاليين هادوك. اللي قريب شوية كاين فندق الشهداء شوية غالي، كاين ميسان المقام اللي كان اسمه فجر البديع 3، او طلع السومه شوية مليحه، وكاين بزاف وكالات جزائرية راهم يبروبوزيوه، تلقى دائما للشخص زيادة مليون ونص. حتى 2 ملايين للشخص، حتى 2 ملايين للشخص. تفضل هيا بسم. حتى 2 ملايين للشخص. شوف خوتي هنا، شوفوا خوتي هنا راهم يسربوا في الاكل. ها بسم الله ما شاء الله، يسربوا الماكله. ما تجوعش خوتي في مكه، ما تجوعش، ماناش في رمضان. ها هم يسربوا في الماكله، بسم الله ما شاء الله. هاي لك يسربوا في المأكولات العابر السبيل. واليوم الخميس كاين بزاف لي يصوموا بالخميس. كي نتفكر حوايج واحد اخرين راح نقدمها لكم. اي سؤال تفضلوا، اي استفسار تفضلوا. قلنا الفنادق القريبة وشوية رخيصه، هذو جهة السد، جهة المصافي، فنادق معروفه. وحتى في شارع غزة عندنا الجزيرة السليمانيه، الجنادريه، فندق اليماني. جهة اجياد السد عندنا واحة الضيافه، منارة المسك، اللي راني فيه روعه الشموخ، اوتاد السد، كانوا اسمه اوتاد السد بدلوا له اسمه. عندنا درة الصلاح. هادو تقريبا كلهم فنادق متوسطه وقريبه من الحرم. حاليا تكون، حاليا نقولوا في الصيف تكون 100 120، يوصل موسم الخريف تولي 150 160، وفي رمضان تتضاعف. في هذا القدر كفايه، استغفر الله لي ولكم واستغفروه تجدوه غفور رحيم. اخص بالذكر ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ربي يكتب حجه سنة 2026. اللي كتبت لي تعليق من كندا، اظن اسمها ليلى او هدى ولا، ان شاء الله ربي يكتب لها حجه عاجله ولا اجله. السلام عليكم.